بون واحد 3 دقائق ونبداو. بون السلام عليكم. دونك اليوم غنديرو probabilité troisième séance. البارح درنا لانفورماتيك، اليوم probabilité troisième séance. دونك غنخدمو اليوم على لي فاريابل aléatoires continu. دونك فيما تنسمع انا شي حاجه continu فراسي خصني نطيح على لي فونكسيون. دونك اي حاجه continu عندها علاقه بلي فونكسيون. صافي ديجا البارح في الانفورماتيك اس 4 قلت لكم اللي عنده اس 2 هيجي probabilité يراجع شويه ديريف. صافي دونك غنخدمو لا فونكسيون دو دونسيتي، l'espérance, la variance, l'écart. غنكتبو بعدا لي فورمولير كاملين وعاد ديك الساعه نبداو كل حاجه وشنو هي. دونك لا فونكسيون دو دونسيتي، دونك من بعد الاذان نكملو ان شاء الله. دونك نبداو لا فونكسيون دي دونسيتي. شنو هي لا فونكسيون دونسيتي؟ هي ديما فيما يقولك عطيني فونكسيون دونسيتي خاصك دير لانتيغرال من موال لانفيني بلس لانفيني ديال اف تعطيها القوه دي لي اكس ايكال 1. دونك ديما فونكسيون دونسيتي هي لانتيغرال من موال لانفيني بلس لانفيني اف لي اكس دي لي اكس ايكال 1. دونك بعض المرات تعطيك واحد لا فونكسيون هو من عنده تقولك مونطري كو هاد اف هادي سي اون فونكسيون دو دونسيتي. انت باش تبين انها فونكسيون دو دونسيتي خاصك تحسب لانتيغرال من موال لانفيني بلس لانفيني وتشوف واش بصح ايكال 1. ضروري تشوف واش بصح ايكال 1. l'espérance هو او اكس
égale l'intégrale de moins l'infini, le plus l'infini, x fois f de x, d de x. Ça fait? Donc ex, l'espérance ex égale l'intégrale moins l'infini plus l'infini de x, ex. Et la variance, normalement la variance, v de x, on met la moitié. Et bien, c'est e de x carré à la 4 moins e de x le tout carré. C'est bien mal. هاد e de x le tout carré هو هادشي اللي خرج لك هنا. خرج لك بحال دابا هنايا 2,1. هادشي فهمتي دير موان 2,1 كاري. هادي شنو هي؟ افيك e كتبان معايا لتحت افيك e لي x carré c'est l'intégrale moins l'infini plus l'infini ديال x carré f لي x. معنى نعرفو شنو هو هادشي. l'écart type ديما c'est la racine de la variance. donc نكتبو هادشي كامل وعاد نبداو لي زيكزام. ماشي لي زيكزام، نبداو كل حاجه نخدموها بوحدها. يلا. بون تصبروا معايا واحد الدقيقه نصاوب الكونيكسيون. ما عرفتش دابا واش تيبان مزيان ولا لا. دونك مزيان ياك. الو غنعاود دغيا داكشي. الو قلنا اليوم نديرو troisième séance ديال probabilité. ديجا اللي كانوا عندي درنا دو سيونس. دونك اليوم troisième séance ديال لا فاريابل aléatoire continue. اي حاجه تنسمعوها continue خصنا نخدمو لي فونكسيون. صافي اي حاجه continue هي لي فونكسيون. دونك عندنا هاد لي كيسيون ضروري عندك في ليكزارسيس ديال continue. تيقول لك عطيني لا فونكسيون دونسيتي، عطيني ليسبيرونس، عطيني لا فاريونس، عطيني لي كارتيب. ça marche. C'est la troisième séance. Non, troisième séance. Déjà dans le jeu, je travaille. Alors, la fonction densité, il y a moins l'infini plus l'infini f de x dx égale à 1. Donc, on a dit, بعد مرة تيكون على حسب la question du prof. بعد مرة تيقول لك montrer que f c'est une fonction densité. تعطيك واحد f واحد la fonction. تيقول لك بينها راها fonction de densité. Donc باش تبين نتايا واحد la fonction راها densité تمشي دير تاخذ لا فونكسيون ديالك تديرها لانتيغرال تخرج لك ايكال 1. الا ما خرجتش ايكال 1 راه ماشي فونكسيون دونسيتي. صافي. l'espérance ex égale l'intégrale moins l'infini plus l'infini x fois f de x. x fois f de x. c'est l'intégrale ديالك. la variance ex carré moins ex le tout carré. هادي راه هي هادي. ما هي تدير لا كار. بحال دابا خرج لك هنايا 1 تدير موان 1 كار. خرج لك 4 موان 4 كار. بقى لك المشكل في هذا شنو هو؟ هذا ها هو افيك ها هو كتقول لك هنايا هو من موان لانفيني بلس لانفيني x carré fois f de x. x carré fois f de x. l'écart type ديما هو لا راسين ديال لا فاريونس. هذا راسين لا فاريونس ديما تخرج بوزيتيف. l'espérance غادي يخرج نيجاتيف. مي لا فاريونس ديما بوزيتيف. ياك كتب هادشي باش ندوزو نيشان لي زيكزارسيس. سمحوا لنا تعطلنا على الكونيكسيون ما عرفناش مالها. نو هادي ها هي l'écart type هي هادي. ما هادي كماله. هادي الكماله ديال في دي اكس.
كوفيد 19 موروكو مزيان اخاي. دونك حاولوا ديروا كابتشور دغيا لهادي حتى نرجعوا لهادي. غنبداو دابا الخدمه. اختي ماشي مشكل، سمحي لنا. دونك قبل ما نبداو الكور خاصنا نكونوا عارفين شي حوايج في الانتيغرال. صافي تيعطيك واحد لا فونكسيون اف لي اكس. صافي تيعطيك واحد اف لي اكس. حنا خاصنا نلقاو بريميتيف ديالها اف لي اكس كبير. صافي دونك يعطيك انايا عطيتك 3 4 5 بريميتيف ديالها سي اكس. دونك يعطيك انايا 6 هي 6 اكس، عطيتك 3 هي 3 اكس. صافي دونك الحمار غندير اكزومبل، ديما الحمار اكزومبل. صافي دونك 3 سي 3 اكس. ça marche. يعطيك اكس سي 1 sur 2 x carré. Ça fait x est 1 sur 2 x carré. X à la puissance n, qui met quelle puissance? C'est 1 sur n plus 1. X à la puissance n plus 1. حالاش x à la puissance 3. عندي n égale 3. Donc 1 sur 4. n plus 1 زيد واحد x à la puissance 4. X à la puissance 6, c'est 1 sur 6. X à la puissance, là, 1 sur 7, c'est pas bien, 1 sur 7, x à la puissance 7. D'abord, il a A, x à la puissance n. A, ma passage, fois 1 sur n plus 1, x à la puissance n plus 1. هذا عطيتك 3 x 4. 3 ما غاديش تقاس. 1 sur 5 x à la puissance 5. Ça marche. آخر وحدة ex هي نفسها ex. ياك كتب هادشي بعد نكمل. دونك عندنا هنا لا فونكسيون عندي قدامها لانتيغرال يعني بريميتيف ديالها. ياك دونك دابا
صافي نمحيو نبدا نكملو. نكملو ولا باقي ما كاينش؟ يا دونك اللي ما فهمش شي حاجه يكتب داك الساعه في كومونتير غادي نجاوب ديك الساعه. يا دونك اول حاجه غنديرو فونكسيون دو دونسيتي. فونكسيون دو densité. يا غنجي بحالاش يعطيكم البروف. يعطيك واحد لا فونكسيون، عندك دو بوسيبيليتي في ليكزام. يعطيك واحد لا فونكسيون من عنده، غايقول لك هاد لا فونكسيون فونكسيون دونسيتي، غتمشي تحسب ليها الانتيغرال ديالها واش تشوف واش فونكسيون دونسيتي ولا لا. سينو ما عطاهاش ليك غادي يعطيك شي اكزومبل. صافي غيعطيك شي اكزومبل، غنعطيك بحالاش غيعطيك يقول لك كالكولي كا ولا كالكولي ا ولا شي حاجه بحال هكا. نديرو اكزومبل 1 يعطيك بحال هكا، يعطيك بحال دابا هنايا 2 سي بلس اكس entre 1 et 2 هنايا 0 ailleurs. صافي دونك هادي هي لا فونكسيون اف ل اكس. دونك لا فونكسيون اف ل اكس معرفه بجوج بلايص، معرفه ما بين واحد وجوج ولا الانترفال الاخر. الانترفال الاخر هو اللي قبل الواحد ومن بعد الجوج بحال تساوي 0. دونك هنايا بحال اللي قلتي اف ل اكس ايكال 0 قبل الواحد، اف ل اكس ايكال 2 فوا سي بلس اكس ما بين واحد وجوج، و اف ل اكس ايكال ا 0 من بعد الجوج. صافي الوغ فونكسيون دونسيتي شنو تيقولوا لنا؟ تيقول لنا فونكسيون دونسيتي هو لانتيغرال من موان لانفيني بلس لانفيني ديال اف ل اكس ديال اكس ايكال 1. صافي الوغ موان لانفيني بلس لانفيني اف ل اكس ديال اكس ايكال 1 ايكيفالون. غنحاول نفرق هاد من الموال لانفيني بلس لانفيني، غنحاول انا نفرقها على حسب شنو عندي هنايا. عندي 1 و 2. غندير لكم اكزومبل دغيا. ها هو ها موال لانفيني ها بلس لانفيني ها ال 1 ها 2. ياك بحال تساوي هنا لا فونكسيون من موال لانفيني ل 1 0 من 1 ل 2 هي لا فونكسيون اللي عندي هي 2 سي بلس اكس ما بين 1 و 2، ومن 2 بلس لانفيني هي 0. صافي كلشي فاهم. نعاود تناخذ هادي تفرق على حسب شنو عندنا 1 و 2 تندير 1 و 2. دونك موال لانفيني 1 0 من 2 بلس لانفيني 0 ما بين 1 و 2 اف ل اكس. دونك غنحيد هذا دغيا باش نخدم عليه هنايا في طابلو صغير. الوغ دونك غيجيني من موال لانفيني 1 بلس 1 2 بلس 2 بلس لانفيني كاملين ندير فيهم انايا اف ل اكس دي ل اكس اف ل اكس دي ل اكس اف ل اكس دي ل اكس. صافي دونك شنو قلنا من موال لانفيني اش حتى تساوي لا فونكسيون؟ حتى تساوي لا فونكسيون سي 0، ومن 2 بلس لانفيني حتى تساوي لا فونكسيون سي 0، ومن 1 ل 2 هي هاد لا فونكسيون اللي عندي. دونك ايكال هذا مشى وهذاك مشى، يبقى ليا من 1 ل 2. الا كانت شي حاجه في الاول شي ما بايناش قولوها اف ل اكس ولا ستوزن تسمع قولوها. هادشي كامل بعدا ايكال 1 عندك نساو هادشي ايكال 1. دونك ايكال 1 حيت الاخرين مشاو ليا هذا 0 وهذا 0 مشاو ليا. دونك شنو بقى ليا؟ بقى ليا ما بين 1 و 2 اف ل اكس ديال اكس ندير ايكيفالون ما بين 1 و 2. شنو هي لا فونكسيون؟ هي هذه. دونك
ما بين 1 و 2 نكتب لا فونكسيون ديال 2c بلس x ديال x ايكال 1 صافي مزيان. المهم هنايا التدقيق هنايا كل واحد وكيفاش كاين اللي عنده مع المات شويه كاين اللي ما عندوش مع المات. حنا نخدمو بجوج. هاد الجوج هادي الا عندك شي عدد مضروب في شي فونكسيون هادي تتسمى فونكسيون سي بلس اكس خرج هاد الجوج ما عندكش فيها المشكل صافي. دونك الا عندك شي عدد تقدر تخرجو سينو بغيت نشر اللي بغيتي. حنا نخدمو بالنشر باش ماكسيموم يفهم. دونك ايكال l'intégral 1 2 fois c il y a 2c 2 fois x il y a 2x dx égale 1 équivalent. هنا غنحبس. لا شوف ايا ما عرفتش شنو سميتو ماشي ضروري نورمالمون تكتب له موال لانفيني 1 و 2 بلس لانفيني ماشي ضروري. مي باش تبين لي راك فاهم تنديرو حنا نورمالمون تقدر ديرو من 1 ولكن باش تبين لي راك فاهم تكتب كلشي صافي. الوغ دابا هنا غنديرها انتيغرال يعني بريميتيف ايكال 1. شوف بريميتيف ديال 2 سي هو ا عدد هذا عدد. شنو قلنا بريميتيف ديال ا هو اكس هو بريميتيف ديال ا سي ا اكس. دونك البريميتيف ديال 2 سي بحال اللي قلتي هذا كامل هو ا. دونك بريميتيف ديال 2 سي هو 2 سي اكس هاي 2 سي اكس بلس بريميتيف ديال 2 اكس شنو كندير ليها 2 خليها ياك و اكس شنو هو بريميتيف ديال اكس سي 1 sur 2 اكس كار. ما بين هادشي ما بين 1 و 2 ياك كتب هادشي. ولا عنده شي كاستيون حتى لحد هنا يكتبها دغيا باش نجاوبو دغيا نكمل. نو باقي ما كملنا حيت شنو خاصني نخرج سي باش تكون هذيك لا فونكسيون سي اون فونكسيون دونسيتي. خاصني نشوف سي شحال تساوي. هاني اخي مهدي مرحبا اخي مهدي. لا هذيك راه ماشي سيغ ا. هذه راه ماشي سيغ ا. هذه قلت انا 2 سي هي ا ماشي 2 سي سيغ ا. هذه قلت انا 2 سي هي ا. مرحبا حسنا مرحبا الله ودي هذا هو جيل. بان ليا راه كلشي ساهل يكون. دونك الفيديو راه غادي يبقى ابخي غيبقى في ستوري حتى في الكاميرا جاي نديرو في يوتيوب ولكن ما عرفتش على حسب كونيكسيون واش تكون مزيان ولا لا.
زين بان نخدمو لي زيكزارسيس وغتفهمي. يعني كنتي بديتي من الاول نورمالمون خصك تكوني فاهمه. مي بون حنا نعاودو لي زيكزارسيس غنكملو بعد هذا باقي لي زيكزارسيس وتفهمي ان شاء الله. صافي يا دونك غنخليها تسطر الاخراني باقي ما سالتش حنا نخرج انا السي. صافي دابا هنا شنو لا كيستيون اللي تيعطيك هنا كالكولي لا كونستونت سي. غتكالكولي هاد السي هادي خاصك تحسبها. صافي باش تكون فونكسيون دونسيتي خاصك تحسب ليا سي. دونك غنكمل نسطر الاخراني انا باقي ما ساليش. دونك تيقول لك كالكولي سي. يلا غتبان معايا مزيان بون ان شاء الله تفهم. يا الوغ دونك ماشي مشكل دوزيام تخوازيام ماشي مشكل. يا دونك انا نعاود نكتب هاد السطر سي 2 سي اكس بلس 2 sur 2 c'est 1. Ça va 2 sur 2 1 donc غتبقى ليا x كاري ما بين 2 و 1 ايكال 1 ايكيفال. دابا هنا مره غادي نعوض بجوج مره غادي نعوض بواحد. دونك غنمشي ندير بحال هكا موان نعوض بواحد ايكال 1. دونك غنعوض x بواحد ما نعوض x بجوج مره بواحد. دونك غنعوض x بجوج دابا غتعطينا 2 سي فوا 2 هي شحال؟ نعاود 2 سي فوا 2 هي 4 سي. ها هي بلس 2 كاري هي 4 بلس 4 on sait moins غنعوض دابا بال 1 2 سي فوا 1 سي 2 سي بلس 1 كاري 1 égal 1. Donc ça يعطينا هادشي هاد العجب هذا 4c نحيد لي بارونتيز بلس 4 moins 2c plus 1 égale à 1. 4c moins 2c فيقوا معايا 2c 4 plus 1 5 égale 1. 2c égale 1 moins 5 égale moins 4. Donc C égale moins 4 sur 2. C égale moins 2. Donc C égale moins 2. الو زين دابا انا واش فهمتي هادشي اللي كتبنا دابا هاد السطر من هنا لهنا واش فهمتي ولا نعاود شي حاجه؟ خايسوها الا تكون غلطتي فشي حاجه في الحساب سي موان 2. وي سمحوا لي غلطت في واحد الموان. سمحوا لي غلطت في واحد الموان هنايا نسيت ما دخلت موان دونك هادي راه موان زا. سمحوا لي شكون اللي صحا سهيل. وي خاي سهيل غلطنا عندك الحق. دونك هادي موان 2 سي هادي صحيحه. دونك 4 موان 1 سي 3. 4 موان 1 سي 3. دونك 1 موان 3. دونك 1 موان 3 سي موان 2. سمحوا لينا moins 2, donc moins 2 sur 2, c'est moins 1. Moins 1. سمحوا لينا
ايوا بعدا راكم تتبعوا مزيان. شيماء ميرسي. يلا دونك هنايا كانت لا كيسيون ديال كالكولي، كانت لا كيسيون ديال كالكولي سي صافي. من بعد نكتب لكم ليكزارسيس كامل. دونك هنا كالكولي سي، دونك سي كتبناها سي موان زان. يلا كتبت غير باش نساليو. وي اسمع سي موان زان. يلا دونك غنكتب لا فونكسيون ديالي في الجنب باش تبقى عندي. دونك سي ايكال موان زان. Alors, donc la fonction ديالي غنمشي نكتبها جديده مي بموان زان. اف لي اكس ولات ليا لتحت زيرو ولات ليا الفوق جوج سي موان زان بلس اكس صافي. هادي اكس اونتر زيرو اي ان وهادي ا اي. دونك هادي هي لا فونكسيون جديده ديالي صافي. هادي لا فونكسيون. دونك قال كالكولي ليسبيرونس، قال كالكولي دو دوزيام، قال لك حسب لي ليسبيرونس صافي. يلا هي كاين بعدا هي لا فونكسيون ياك دونك غلطت سي دو هي هذيك لا فونكسيون. الوغ دونك مرحبا مريم مرحبا. عاودي بروبابيليتي لا بغيتي واش هاد البروبابيليتي عاوديها معاك. يلا قال كالكولي ليسبيرونس. دونك ليسبيرونس نورمالمون في الكور عندنا شنو عندي ليسبيرونس شنو هي سي موان لانفيني بلس لانفيني اكس فوا اف لي اكس دي لي اكس ماشي 0 1 1 و 2 ياك عندنا 1 و 2 هنايا مابقيتش عارف لا فونكسيون ديجا ما عندي ما بين 1 و 2. دونك شنو عندي عندي موان لانفيني بلس لانفيني اكس فوا اف لي اكس. هذا هو ليسبيرونس ديالها نمشي نكتبها ايكال موان لانفيني بلس لانفيني اكس اف لي اكس ديالي هي هادي لا. دونك هنا شنو خاصني ندير نفس الحاجه ديال قبيله. دونك غنمشي ندير موان لانفيني الى ياش ل1 ديال اكس بلس 1 2 اكس اف لي اكس بلس 2 بلس لانفيني اكس اف لي اكس دي لي اكس. حدا راسك غنمشي دير ايكال 1 ايكال 1 تنديروها في لا فونكسيون دونسيتي. دابا هنا قال كالكولي ليسبيرونس ما تنديروش ايكال 1 صافي. دونك موان لانفيني ل 1 1 2 2 بلس لانفيني. من موان لانفيني ل 1 هادشي مشى 0 من 2 بلس لانفيني هادشي مشى سي 0. شنو بقى ليا؟ بقى ليا ما بين اكس ما بين 1 et 2. دونك 1 et 2 اكس شحال هي اف لي اكس هنا نقد نشرح صافي. 2 فوا موان زان هي موان 2 2 في اكس بلس اكس اكس ما بين 1 et 2 صافي. اكس ما بين داكشي علاش درتها. ياك دي ايكال غنشرح ما بين 1 و 2 موان 2 اكس بلس اكس كاري دي اكس. ياك دونك غنمشي نحسب بريميتيف الفوق غنمشي نعاود نحسب بريميتيف موان 2 اكس نحسب لها بريميتيف ديالها و اكس كاري نحسب لها بريميتيف ديالها. يلا اللي عنده شي كاستيون كتبها.
فين هي؟ كاين شي حاجة ماشي هاديك يمكن ياك؟ واحد دو إكس كاينة بلاتي؟ سمحوا لي؟ كاين واحد دو هنايا كيما قالت. هادي راه موان دو بلو موان دو إكس هنايا. دو نسينا واحد دو هنايا. دونك هادي ناقصة واحد دو هنايا. حيت هانتي دو في موان زان سي موان دو ها هي و دو في إكس دو إكس صافي. دونك عطيك موان دو إكس بلس دو إكس كار ياك. يلا حاولوا تخدموا لي البريميتيف ديالي. يلا دونك ندوزو دابا نشوفو راسنا نحسبو البريميتيف ديالي. يلا ايكال المهم بعدا راك متبعين بريميتيف. يلا شنو هو البريميتيف ديال موان دو إكس؟ غندير موان دو ها هي. Primitive x, c'est 1 sur 2x carré. 1 sur 2x carré plus 2. شنو هو primitive x carré؟ شنو قلنا قبيله؟ primitive ديال x. Primitive ديال x à la puissance n ou 1 sur n plus 1 x à la puissance n plus 1. صافي؟ Donc, عندك هنايا 2 غتولي sur 3. 1 sur 3 x à la puissance 3 ما بين 1 و 2. عطيني 2 مع 2 مشات تبقى ليا موان x carré plus 2 sur 3 x3 ما بين 1 et 2. غنعوض مرة بالجوج وغنعوض مرة بالواحد. راك باقي عاقل على مريم تبارك الله عليك. ويا نزينو بدير لنا شي لايف فهمتي. يا ايكال غنعوض بالجوج شحال عطاني موان 2 كاري. موان 2 كاري هي موان 4. عندك يقول لي شي واحد هاد الكاري يمشي مع الموان. الموان راه خارجه صافي ماشي ديالك. بلس 2 sur 3 2 à la puissance 3 شحال؟ 2 à la puissance 3 هي 8. جوج 4 4 8. موان غنعوض دابا بالان. موان 1 كاري هي موان 1. 2 sur 3, 1 à la puissance 3 il y a 1, plus 2 sur 3 égale, حيد لك الصعب الأخراني. Alors, moins 4 plus juste ندير 16 على 3 moins مع الموان هي plus 1 moins مع plus هي moins 2 sur 3. يلا شحال هي جايه كاع جيب هذا ما عندناش شي كالكول هنايا. دونك غنشوفو شي كالكول دغيا ونحسبو هادشي. كلشي موان 2 sur 3 غيتا. دونك راه خدامين معنا الناس. لا مريم انتيا صافي جبتيها موان 2 sur 3 مريم قالتها لا صافي. الو دونك موان 2 sur 3. Alors l'espérance égale moins 2 sur 3. كلشي 5 sur 3. صافي سمحوا لي.
Donc, كلشي 5 sur 3. مزيان كلشي 5 sur 3. Donc, l'espérance هو 5 sur 3. Donc, deuxième question, c'est Lina. Donc, شنو غادي يكون؟ Normalement, غادي تكون la variance. Troisième question, on va calculer la variance. يلا. صافا أستاذ حسبناها. ميرسي. يا دونك دابا غادي يقول لك calculer la variance. ندوزو دابا لا variance. دونك راه يبقى نتوما حاولوا تتبعوا تاخذوا دي نوت، هادشي راه يبقى من بعد عاد تكتبوا على خاطركم. بطح لي زانتيغرال وي اخي لي زانتيغرال تلقاهم في اس 2 صافي، عمرك ما تقراهم مره اخرى، فهمتي؟ عمرك ما تلقاهم مره اخرى صافي. دونك حيت العام الجاي في اس 3 كاين لي شونتيوناج هما اللي عندهم علاقه بالمات، صافي لي شونتيوناج هما اخر حاجه عندهم علاقه بالمات تقراها في اس 3، من بعد تقرا داكشي ليكونومي كونطا هادي طاطا ولا انفورماتيك. لي دو بروميير سيونس كنا درناهم في السونتر، فهمتي؟ باش كنا قبل ما يطرا هذا المشكل كنا درنا دو سيونس، كاين اللي دار عندي سيونس كاين اللي دار دو سيونس على حساب، فهمتي؟ ما في اللايف اول سيونس لايف بالنسبه للبروبابيليتي. دونك قال كالكولي لا فاريونس. Alors, دونك قلت لك اخي كوفيد 19 قلت لك بالنسبه للانتيغرال صافي عمرك ما تعاود تخدم بالانتيغرال اف اس 2. العام الجاي عندكم لي شونتيوناج ما عندهاش حتى شي علاقه بالانتيغرال صافي. الانتيغرال صافي اصلا الماط غيبقى لكم في اس 3 ولا يبقى بالماط صافي، حيت لي شونتيوناج واحد 90% ماط. يا دونك لا فاريونس غنكتب الكور ديالي لا فاريونس شنو هو؟ في اكس ايكال E x carré moins EX le tout carré. صافي؟ غنحسبها لك بوحدة، تبع معايا عمي مزيان، غنحسبها لك بوحدة E x carré شنو قلنا؟ سي موان لانفيني بلوس لانفيني x carré f لي x دي لي x صافي؟ دونك شنو قلنا قبيله؟ قلنا قبيله تنديرو من موان لانفيني ل 1 غتساوي 0 ومن 1 ل 2 هي لا فونكسيون ومن 2 بلس لانفيني 0. دونك شنو تيبقى لي؟ تيبقى لي الوسطاني من 1 من 1 ل 2. دونك حنا باش ما نضيعوش الوقت نخدمو نيشان هي 1 2 x كاري f لي x اي دي لي x. مرحبا مرحبا حسنا. دونك هنايا من 1 ل 2 x carré, f de x c'est 2 moins 1 plus x, d de x égale moins ما بين 1 و 2 انشاط. هادي نورمالمون شنو هي 2 x carré؟ 2 x carré في moins 1 هي شحال؟ 2 x carré في هي moins 2 x carré. صافي؟ 2 x carré في x هي 2 x à la puissance 3 d les x صافي égal ما بين 1 و 2 non صافي سي بريميتيف هذاك الشيء فاسيل. يلا بريميتيف موان 2 x كاري موان 2 هي الاولى. شنو قلنا؟ بريميتيف ديال x à la puissance 2 هي 1 على 3 x à la puissance 3 صافي. 1 على 3 حيت عندي 2 دونك غتطلع بواحد. دونك 1 على 3 x à la puissance 3 plus 2
1 على 4 إكس على بيسونس 4 ما بين 1 و 2. دونك غندير هنايا غنعوض بجوج موان 2 sur 3 2 على بيسونس 3 هي 8 plus 2 sur 4 هي 1 sur 2 2 à la puissance 4 جوج جرعة بجوج تمنيت وهي جوج 16 moins 1 هي moins 2 sur 3 وهادي 1 هي 1 sur 2 ياك حسبوا لي هاد العجبة هذا دونك غتكون 16 ياك شي واحد يحسب لنا هاد العجب هذا يلاه غير تمرين بينو ليه كوفيد 19 كلشي تيجاوب هنايا يلاه خصنا نحسب لنا هاد العجب الله إلا ما كاين القراية هنا شحال الطوطال 17 على 6 يلا شكون اللي لقاها دونك 17 على فين مريم بحال غبرتي حسنا راه خرجتها يلا 17 على 6 غير حتى هي 17 على 6 ياسين دونك غتكون 17 على 6 دونك شنو غنمشي نكتب انا نسولكم دغيا وتجاوبوني بوي ولا نو صافي تجاوبوني بوي ولا نو دونك في اكس ايكال 17 على 6 ياك دونك في اكس ايكال 17 على 6 ايوا زلقتيها شيماء زلقتيها صناجي ياسين زلقتيها حسنة زلقتيها اسماء زلقتها واحد مادي زلقتو هادي الشريفه هي اكس كاري هي اللي 17 على 6 صافي مشيتو هاد 17 على 6 هي اكس كاري صافي راه هادي تطر بزاف في الاكزام مني وجبد غنبقى خدام حيت هادي فيها خدمه بزاف غنبقى خدام طا 17 على 6 فرحان مع راسي تنمشي نكتب هنايا 17 على 6 لا غلطه 17 على 6 غير البارتي الاولانيه وانت خارج فرحان وهادي تيقول لك شي واحد شحال اخر 13 على 3 تقول له ويلي صافي دونك هادي يلا اكس كاري دونك هي هادي دونك غنكملو دونك اكس كاري سي 17 على 6 هادي 7 sur 6 مزيان تغلطوا دابا باش نهار الامتحان تفكروا اللايف نقولها قال ادريس عندك هاد أستاذ دونك إيكال هادي خرجت ليا 17 على 6 موان إكس اللي خرجت ليا قبيله 5 على 3 يمكن ياك دونك يمكن 5 على 3 مبقيتش عاقل واش 5 على 3 خرجت ليا إكس قبيله إكس شحال خرجت ليا قبيله ليسبيرونس العادي شحال خرج لينا
5 على 3. Donc 5 sur 3 carré. Donc il y a 17 sur 6 moins 15 sur 9. شحال خرج لكم هاد العجب؟ سي بوكي اللي انت هنايا مزيان الله يسهل عليك. نعولو عليك اخايا السين ياك 7 على 6. شوفوا واش 7 على 6. كل واحد يعطيني رقم شكل هو السيم انت هو اللي ما نعاودش عليك في الحساب. دونك 3 خلوت لهم 7 على 6. سبعة على 6. دونك 7 على 6. ولاد أستاذ اسبيرونس سي اي تنغلطو بزاف الحساب دايره 25. 5 كاري سي 25 ماشي 15. معرف منين جبت داك 15. يلا عاودو معايا دغيا هادشي. ماني وليت تنغلطكم بان ليا نخرج عليكم. يلا 1 على 18 نورمالمون حيت هادي 18 3 17. دونك 1 على 18. 1 على 8 و 1 على 18. وي 1 على 18. يلا دونك شنو هي لا كيسيون الاخرانيه اللي غتكون؟ وسيم فكرتك اخايا البارح مساكن ما كاين لا كورا لا حتى شي حاجه دابا كي تدير نتايا؟ جبتها في الاول ولا لا كورا جبتها في الاول؟ يلا دونك دابا كيسيون الاخرانيه تيقولك لي كارتيب. ايوا الصحه هي الولادات. كارتيب Yeah. Donc l'écart type, c'est la racine de la variance. Alors, c'est la racine de 1 sur 18. C'est 0,23. دونك باش تشوف بحال هكا واحد تيخدم تيخليك انت تخدم مرتاح. مزيان برافو عليكم. يلا السي ابراهيم هنايا من اللي راك هنا. مرحبا اخي ابراهيم. يلا دونك سي 0.23. دونك غنمشيو نديرو دابا نعطيكم واحد ليكزيرسيس صافي غنكتبو دابا هنايا بلا كيسيون ديالو كلشي ونحبسو واحد 10 دقائق بحال هكاك. ندير بوز ديال 10 دقائق وعاد ديك الساعه نبداو كوريجي صافي. ولكن قبل ما نديرو ليكزيرسيس نعطيكم واحد 2 مينوت عنده شي كيسيون يكتبها ليا دابا.
وي وي انا تنكتب ليكزارسيس باش نخليه ليكم. راه كلشي تيشوفو، وميما راه كلشي تيشوف هاد اللايف نورمالمون راه بيبليك ماشي، ما عرف كيفاش اونغوجيستري مي بون.